سورة البلد مكية. سورة البلد مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم لا أقسم بهذا البلد بهذا البلد وأنت حل وأنت حل जी नून पर इख्फा ठीक करें। वअंत وأنت जुबान किसी حل जगह न लगे। वअंत وأنت जी हिल بهذا البلد حل بهذا البلد ووالد وما ولد ووالد وما ولد لقد خلقنا لقد خلقنا खा ठीक करें لقد खलقना لقد خلق لقد خلقنا الإنسان الإنسان في كبد في كبد أيحسب أيحسب أن لن يقدر أن يقدر أن لن يقدر أن لن يقدر عليه أحد عليه أحد يقول أهلكت يقول أهلكت مالا لبدا مالا لبدا أيحسب أيحسب أن لم يره أحد أن لم يره أحد